اعتزادون الطنايا وانتحر وساق عمره طير شل وما ذخر. جاب الأول الطنايا غصب غصب وشاطب الثاني مع الثالث شاطب. اعتزادون الطنايا وانتحر وساق عمره طير شل وما ذخر. افخروا يا شمار فهد الشرع. جاب الأول الطنايا غصب غصب وشاطب الثاني مع الثالث شاطب. افخروا يا شمار فهد الشرع. يا شمر يا حان الفخار. نقول 1 2 ما ودنا صح. يصور شمر المالك فهد الشرع يستاهل ممدوح المصطفى. قال الأول وابشروا وانا فهد. افخروا يا شمر فهد الشرع. اعتزادون الطنايا وانتحر ساق عمره طير شل وما ذخر. افخروا يا شمر فهد الشرع. جاب صفرا بكت عيون الحقود البكر اللي بهل البل زود. افخروا يا شمر فهد الشرع. رجت الميدان والجمهور صاح كلها نادوا يا زهر الطفاح. افخروا يا شمر فهد الشرع. جاب الأول الطنايا غصب غصب شاطب الثاني مع الثالث شاطب. افخروا يا شمر فهد الشرع. عادته داق ما خشوم مليان ثنا عز يا راس انتلاحه بالطنا. افخروا يا شمر فهد الشرع. والله انه شيخ فعل وشيخ قاد من فعوله ما يوفيه المدح. طبعا هذه هدية الشيخ أبو عبد الله فهد الشرع للشاعر ممدوح المصطفى. والعالم كفو كفو كفو. وافخروا يا شمر فهد الشرع. أبلاجه من طنخته دايم يزم وتلا فوق المجرة والنجوم. افخروا يا شمر فهد الشرع. عبد الله بالوالدين كل الجزايل لزموه. افخروا يا شمر فهد الشرع. شمر حزامه وشمر عزوته وانهقى فينا النوم سقوته. افخروا يا شمر فهد الشرع. هذول عيال يشرفون التقديم الهدية لك. يلا حطوا ايديكم جميع وقدموا. يا عبد الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ومقبول واغلى الهدايا يا ما شاء الله عبد الله. الله يسلمك. يستاهل يستاهل يا ابو فيصل. والله لا خفوقي كاتبه ما علينا. افخروا يا شمر فهد الشرع. اهجدوا يا النافسين اهجدوا. رددوا شاطرك تترددوا. حط شمر فيك يا فهد الشرع. اهجدوا يا النافسين اهجدوا. رددوا شاطرك تترددوا. حط شمر فيك يا فهد الشرع. يا شمر يا حان الفخار. هم يستاهلون. انا مشكلتي انك ولا تصرف الرفع مجدي. اي والله انا مشكلتي مشكله واحده. ابو عبد الله مال يطيب والله لو قطع من طيبك تمام. اي والله وترى وصايد يلا قبلها والله وصايد يلا قبلها. الله يطول عمرك يا ابو عبد الله. اول حاجه ابو عبد الله شوف طيب مال يطيب وانت تخبر اخو وعزيز وغالي من سنه شمر كله وعلومك طيبه. فيها حاجتين. الاولى الله يبيض وجهك بياض يشع بكل ريح. وبشرك انك حظيظ. الاولى برك بوالدينك والثانيه فزعاتك للمسلمين. الله يسلمك. شلون؟
وعلشان هالشيء هذا يا ابو عبد الله ما انا راس من هالمو ترى ما تحل البركه تمسك دركسونه والله ما ارتب والله ما ارتب يا ما كثرت علي يا حلال. والله ما ارتب يا ما ترسب تمسك طيب بسم الله. حشك ابو عبد الله المو ترى ما تحل البركه. الله يعطيك خير. والله ما لي طيب يا ابو عبد الله الله يبيض وجهك وافي وعلومكم جميله ما تجي بقصور ما تجي بقصور الله يطول عمرك. استاهل ابو خير. رمضان خيرته دايم يزم وتايا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أيها الأخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوة، لأن للإبداع نبع يصب دائما في أرض خصبة فتخضر. كان المكرم من الكريم غير مستغرب، فعندما يتدفق ممدوح الشعر شعره من شموخ، وعندما يحضر مطرا فمن غير عانق أرض تستحق ذلك، وعندما يشوش ويرمي الشماغ ويذرف الدموع في موقف لن ينساه محبي صفر شمر، كان ذلك منصتا. ها هو اليوم على منبر الشعر متربعا في أكثر من قصيدة لميدية صفر شمر، والتي حازت على المركز الأول لجائزة الملك عبد العزيز لهذا العام، بعد أن وعد فأوفى الشيخ فهد بن عبد الله الشريف. أوفى وقال ذلك عندما قال أثناء المنافسة: 1 2 ما ودناها، ولا زال يرددها ولا يرضى بغير ذلك. ندعو شاعر منقية صفر شمر الشاعر ممدوح المصطح ليعانقكم شعرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. مشاعري الليلة وأنا ماسك هالميكروفون وقدامكم وهالتكريم فوق الكلام اللي أنا أبى أقوله، لكني أنا الليلة ما أدري وين أودي فهد بن عبد الله الشريف. الفعل مسكت والمادة مسكتة وعوايدها كحيلة ما هي غريبة عليه. طبعا أبو عبد الله يسلم لزم علينا الجية ولا عندي خبر أي شيء، وأنا من الناس اللي إذا ضقت من غضب أبو عبد الله اللي ضقت بالرياض وحسيت إني بتنفس الحياة أجيب الشد، ويوم جيت على اني امس بمشي قال لا اجلس، عندنا عزيمه وعندنا كذا، ولا دريت والله الا اليوم العصر بالتكليف. عموما قصيده ابو عبد الله انا يا ممدوح لو اقوله يمكن يجلس لي سنه ما اوفيه شعرة من شعر. هذه نقطه. النقطه الثانيه قصيدتي هذه كان قصور، فانا ارون ما كتبتها الا على مدار حول هالمغرب.
سلام وادري بالسلام والمختصر في كل حال. دندن يا راسي واختصر وغنى القصيد بكلمتين. من لا يروم المرجله ويشوم في روس اطفال يجلس مع عقده وانطلع يطلع مع المسترخمين. المرجله تبي ولد ما يلد بكسوم الهزال، عين على الجزله وعين ما تشوف الا السمين، وعقب صفي الا برك للطيب ما ساق الجزال من المعالي لا صد ولا يكن ولا يهين. عين على الجزله وعين ما تشوف الا السمين، عقب صبي لا برك للطيب ما ساق الجزال، ودون المعالي لا يصد ولا يكن ولا يلين. وانا من ظروف الزمن والطيب وحقوق الرجال وبقعه وشرهات نساها ما تعرف الغانمين. اصبحت مفلس والله انها لا يمين ولا شمال، وجلست وقلت حيلتي والله انها لا يمين ولا شمال، وجلست وقلت حيلتي لا من شمال ولا يمين. لان ربي ساقي اعز وضع اتصال. قالوا هذا وانت يا ممدوح ومن العايدين قلت ابشر بعزك ليش انا الزمن والوقت ما قال اقبل والله اني محزمك طول السنين وسريتها من نجد وهمومي ثقل سود الجبال. الدرب يطويني وهيجتي يلا انحطي يزيد والحمد لله والحمد لله من وصلت الا الكفو وافق صار قدام عيني والهديه تقطع الشك بيجي. والله فلا احس بظروفي كنت شياله اذكار الابلج اللي مدته لمد يبني المستثمرين. فهد ولد عبد الله ابن شريح وربي ذو الجلال نادر ولا نادر فلا احس بظروفي كون شياله اذكار الابلج اللي مدته لمد يبني المستثمرين. فهد ولد عبد الله بن شريح وربي ذو الجلال نادر ولد نادر وزحف من زحول النادرين اللي يفعوله وادي لازم يضرب كل جار واللي علومه بالوفاء مثل الوفاء بالاولين. الهيل علي للطنايا الاخرين راس مال ولا صخر لا تحمل على طولها 200 ضلع يدري عليه بالقيض والمد الضلال يزبد حكاها اللي بارك لا مر فيك ولا عويل واليشدوني عن فهد. جوابي رد السؤال الاولى جمع مع الدنيا خصال طيب الاولى جمع مع الدنيا خصال وطيب دين، والثانيه مكارمه من طيب ما فيها مجال اكرم من الودان بل مسمي وهمالها غشيم، والثالثه عند العرب ما في بالدعوه جدال ابو عبد الله وعبد الله شهود حاضرين. جوابي رد السؤال الاول جمع مع الدنيا خصال وطيب دين، والثانيه مكارمه بالطيب ما فيها مجال اكرم من الودان بل وسمي وهماله غشيم، والثالثه عند العرب ما فيه بالدعوه جدال ابوه عبد الله وعبد الله شهوده حاضرين. لو سولفت عنها الارامل واليتامى ما يزال على خطايا من تتعاش رجال معشرين وما له شبيه الا انت. لا منه ترى ان الحباب من غيرك يمس الحباب والعلم يفهمها الخطيب. تبي الوكال اللي عليها العلم يضيف العيال. ابختصرها والوصال ابختصر في كلمتين. راسي مشوش لك طنا وهذا شماغي والعقال تستاهله دامك عبيد المرجله لمزحنا والمستشفى. صرمين صبرته لو يجيب الوقت جار ما تزحزح الليالي وجرح ولا هذا شيخ نفعو له مجرب ومخبر والشيوخ يخلد المجد.
لا يرتقي المجد من لم يركب الخطر ولا ينال العلا من قدم الحذر ومن أراد العلا عفو بلا تعب قضى ولم يقضي من إدراكه وطر لأنهم كنز وأغلى ما نملك نقدم لهم كل ما يدفعهم للتفوق في كل المجالات تكريم لتفوق الأبناء عبد الله بن فهد الشرير. الابن أحمد بن فهد الشرير. الابن نايف بن فهد الشرير. الشر
شمر التاريخ واهل الجمايل اركضوا يا اهل المزايا الحضر صفر شمر ما خلق له مثايل شمر اهل الطيب والعز حنا شمر اركضوا يا اهل المزايا انحضر صفر شمر ما خلق له مثايل شمر اهل الطيب والعز حنا شمر التاريخ واهل الجمايل اركضوا يا اهل المزايا جبال تطنى من نفود رماحل جبال حايل يا فهد يا محزم يا فخرنا لابتك نار على كل عايل اركضوا يا اهل المزايا الحضر صفر شمر ما خلق له مثايل شمر اهل الطيب والعز حنا شمر التاريخ واهل الجمايل الطنا يا سعد ابو من زهمنا للطنا يا طني يا الراس طاير الطنايا وانسد الكل عنا الطنايا معرضين السنايل اركضوا يا اهل المزايا الحضر صفر شمر ما خلق له مثايل شمر اهل الطيب والعز حنا شمر التاريخ واهل الجمايل الطنايا للصعايب خلتنا وارثين الطيب بين القبايل الكرم والجود والمجد منا والشجاعة والسطر والفعايل اركضوا يا اهل المزايا الحضر صفر شمر ما خلق له مثايل شمر اهل الطيب والعز حنا شمر التاريخ واهل الجمايل قلب صلفت بالبدع غن شاعر ينقل بيوت الجزاير احمد الله لابت ما تونى لبت الداعي بيوم الهوايل اركضوا يا اهل المزايا الحضر صفر شمر ما خلق له مثايل شمر اهل الطيب والعز حنا شمر التاريخ واهل الجمايل
دائما تكلمنا على شحن ابو عبد الله. خير المساك خير العطايا ما تبرز وكان ساق المرج قبل محولها صير ينصب له لو يجيب الوقت جار ما تزحزح الليالي وجره ولها كذب الشيخ نفعولهم جرب ومخبر والشيوخ يخلد المجد طيب افعالها جاكم صغرا تشادي مقادم القصور مدارات الهدك بود ما هي تقوى لها صفرنا يا زين فيها تفهق الظهور طفاحا والريحة تلعب طول اسبالها